نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول. الحمد لله ونصلي ونسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أكرمنا الله جل وعلا بأن هدانا لهذا الدين، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ولذلك الذي يعلم مكانة هذا الدين الإسلامي وما حبانا الله جل وعلا وأكرمنا به من فضائل ومزايا ومواصفات تؤهل المسلم أن يكون عبدا لله جل وعلا. عندما ينظر المسلم بعين النظر الثاقبة والبصيرة لهذا الدين القويم وهذا الإسلام، يعلم علما يقينيا أن هذا الدين شمل جميع الأمور وشمل جميع احتياجات الناس، سواء في الخاصة أو في العامة، بل خص المسلم بمزيد عناية. فلذلك تجد أن الإسلام حريص على نفس المسلم في عدم إيذائها أو عدم التهاون بها أو عدم تكليفها فوق طاقتها، أو حتى يعني لربما مثلا استخدام شيء يؤذيها. ولذلك الله عز وجل عندما قال ولا تقتلوا أنفسكم، هذا الدين الإسلامي أيها الكرام يجعل المسلم يعرف ويدرك بما من الله جل وعلا به عليه من هذا الفضل العظيم من الله جل وعلا. فهذا الإسلام بمعناه العام وبمعناه الشامل الذي حفظ لكل ذي حق حقه، وأعطى كل ذي مكانة مكانته. وهذا الدين أيها الكرام عندما يتمسك به المسلم وعندما يأخذ به المسلم وعندما يقتفي المسلم بهذا الدين الإسلامي يسعد في الدنيا وفي الآخرة. والله جل وعلا عندما قال اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فلله الحمد منه. وهذه النعمة من الله جل وعلا بإتمام نعمة الإسلام أو إتمام الإسلام علينا أيها الكرام أن نعرف بأننا مسؤولون أمام الله عز وجل في كل صغيرة وكبيرة. الإسلام حفظ للمسلم حياته الخاصة فيما بينه وبين الله جل وعلا، وحفظ للمسلم حياته العامة فيما بينه وبين الناس، في تعامله، في بيعه، في شرائه، في أخذه، في عطائه، في أموره كلها، حتى أن المسلم يعرف ويدرك أن هذا الإسلام راعى جميع الجوانب الاجتماعية وجوانب الدينية والجوانب الاقتصادية والجوانب الأخلاقية والجوانب حتى في علاقة الدول مع بعضها في بعض، لأن الإسلام لم يترك شيء إلا راعاه وصوبه وسدد المسلم حتى يعيش لله جل وعلا عيشة هنيئة راضية مطمئنة ليسعد في الدنيا وفي الآخرة. وعندما يستشعر المسلم هذا الأمر يعرف أنه محاسب أمام الله عز وجل في كل صغيرة وكبيرة، ويعلم في المقابل بأنه إن أصاب فهو مأجور بإذن الله عز وجل، ويعلم بأنه إن أخطأ فهو مأجور. لذلك حفظ للمسلم ما حفظ له، وراعى للمسلم ما راعى له. وكذلك هذا الإسلام أيها الكرام الذي يعرف المسلم فيه يعرف أنه تمسك بهذا الدين عندما يستمسك به المسلم فيكون هذا الإسلام يعني إسلام حقيقيا في قوله، في فعله، في تعامله، في عبادته مع الله جل وعلا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم الأمن والأمان على بلادنا، وأن يحفظ لنا أمننا واستقرارنا، وأن يوفق ولاة أمورنا لكل خير، وأن يأخذ بنا وصيهم للبر والتقوى. والله أعلم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول.